استاذ تربيه اسلامية جا الفصل لقى سفه، قال اعوذ بالله، جري للمدير، جري قال له لا انا مدرستك دي تاني ما بتنفع معي الا تنقلوني. نقلوا لي مدرسه جديدة كلها مساطيل، زول واعي ساكت ما في. جا خش اول فصل كدي طوالي كتب في السبوره سؤال: من الذي قتل حمزة؟ ويقوم من طرف: انت يا ابني قوم. الولد قال له عط الله استاذ، ده ما انا، ده ما انا، انت شاك فيني ساكت. استاذ قال له ايوه خليك واقف. الجنبه قوم. الجنبه قام قال والله استاذ حمزة ده انا ولا بعرفه ولا شفته، هو اصلا معانا في الفصل ده ولا قصدك في فصل تاني؟ الاستاذ قال له ايوه. البعدي وقوم. البعدي وقام قال والله استاذ انا جدي مات لي شهرين غايب عشان ما تقعد تتهمني ساكت. الاستاذ طلع زعلان من الفصل، وقف لك المدرسة دي كلها طابور صف واحد بس، وبيجي بيزعل فوقهم: من الذي قتل حمزة؟ جاوبت ما جاوبت بدقك. المدير جا لقاه وقال للاستاذ مالك يا استاذ بتعاقب الطلبة عاملين حاجة؟ الاستاذ قال له والله سالتهم من الذي قتل حمزة جت ما دايرين يجاوبوا. المدير قال له خلاص كويس. قام المدير جر استاذ التربية الاسلامية ده جابه مع الركن كدي، قام قال له انت متاكد الزول اللي قتل حمزة ده قاعد في المدرسة دي ولا قاعد تجس الطلاب ساكت؟ آدم جوا. مدير المدرسة جاء خبر انه الموجهين جايين في الشهر الجاي، وقال له والله الناس دي السنة دي متشددين، لو لقوا غلطة في فصل واحد بيشيتوا بيه طلبتوا بيه استاذ ذاته. المدير بقى بيقعد في اي فصل يوم كامل من الصباح لين المساء، مشى سنة اولى وثانية ما لقى مشكلة الا في سنة سابعة وفي حصة الانجليزي. لقى لك الطلاب ديل زول قاعدوا يجلطوا في الانجليزي ساكت، بيلخبطوا انجليزي بعربي بالروتانة باي حاجة. واحد منهم قال teacher I wanna go to حمام I have وجع بطن والله very شديد. المدير طوالي قام قبقب لك الاستاذ قال لي انت ده شنو، انت زول دار تغشني ولا شنو؟ عندك يوم واحد بس تعلم الطلبة دي الانجليزي، بكره الموجه ده جاي، لو الناس دي جلطوا ساكت عربي بالانجليزي بيطردوا المدرسة دي كلها، سامع؟ الاستاذ قال له سامع. بكره جاي الموجه قاعد في الكرسي والمدير قاعد يدرس ساكت، الطلبة ساكتين لانه ما في انجليزي، في اللي عنده صداع وفي الماشي الحمام، لكن انجليزي ما عندهم. وفي طالب قاعد جنب الشباك شايف غنمايه دار تقطع الخور والخور فوقه مويه، دار يقول للاستاذ لكن ما بيعرف بيقول بالانجليزي، بعاين للغنمايه بتقرب تقطع، بعاين للاستاذ، الاستاذ بيحمر له بيقول له اسكت ساكت. وفي طالب كدي كان غايب ما عرف قصة الموجهين دي، شاف الغنمايه دار تنط قام قال للاستاذ teacher the غنم خور water جنبلوغ الله. آدم جوا.